السلام عليكم everyone. I hope you're faring well. تعالوا نتكلم مع بعض النهاردة على أكبر غلطة الناس تعملها في مذاكرة الإنجليش، وعايز أقول لك الغلطة دي يعني يمكن من كتر ما هي شائعة حتى المدرسين، الناس المدرسين بتوع الإنجليش اللي حتى عندهم خبرة كبيرة جدا في تدريس الإنجليش بس لسه جداد في الأمريكان دبلومة بيعملوها. إيه هي الغلطة دي؟ بصوا يا جماعة، الانجليش في منه تو اسبيكتس، في جزئيتين. جزء اكاديمي انك تبقى عارف ان دي اسمها كلوز ودي اسمها فريز، وانك تبقى عارف الاسماء، والجزء الاكاديميك من الموضوع اسماء الحاجات. تمام، اسماء الديفرنت اسبيكتس اللي عندنا في الكوريكولم. تمام. وفي منه جزء براكتيكال، يعني ايه؟ انك انت ما تبقاش عارف اسم الحاجه بس عارف هاو اتس ابلايد، او ازاي تحل عليها لما تيجي في الاكزام. الاي اس تي او السات والاكت التلاتة باي ذا واي بيسالوا في الابليكيشن والبراكتيكال اسبيكت، الجزء العملي اكتر من المسميات. فلو انت حد جديد في الامريكان، يعني سواء كنت طالب ومحول او كنت مدرس حتى بيدرس امريكان جديد، غصب عنك بتعمل اللي احنا متعودين عليه في الاذر سيستمز، اللي هو انك تركز قوي على الاسماء، تركز قوي على الاجزاء اللي ليها ريليتد بالاكاديميك اسبيكت. واذا بك تفاجأ تلاقي دايما طلاب يشتكي كده: انا يا مستر ذاكرت بس جيت احل مش عارف احل. ما هو انت مش عارف تحل لان انت اللي بتذاكره مش هو اللي بيجي في الاكزام. يعني اللي بتذاكره مش بيتسأل عليه في الاكزام بنفس الطريقه. وعايز اقول لك الموضوع ساعات بالعكس. انا عايز اقول لك انا في طلبه والله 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 يعني ما شاء الله معديين 700، وبحلف بالله معديين 700 في الانجليش، وهو اصلا مش عارف الفرق بين الكلوز والفريز والفراجمنت. هو ما يعرفش يعني ما يعرفش الاسماء. لو شاف رول ليها علاقه بالبونكتويشن بتاعهم يعرف يحل، اللي هو الجزء اللي بيتكلم فيه الامتحان. لكن لو سالته على اسماء الحاجات ما يعرفهاش قوي. تمام. وده اللي احنا بنتكلم عليه. الامريكان بيركز قوي، ودي ميزه قويه جدا فيه، بيركز قوي على البراكتيكال اسبيكت، على التطبيق العملي على اللانجوج، مش على الاكاديميك اسبيكت او الجزء النظري. تمام. ودي حاجه حلوه طبعا، لانها كده بتفرق بين مين مبصمج من الاخر شويه كلام مش فاهمه، ومين اكشلي فاهم الرول وعارف الابلكيشن بتاعه. طيب، نجاوب كده على سؤال مهم جدا: ازاي يا مستر اعالج الموضوع ده؟ بص يا باشا، اولا خلي 40 يعني لو انت طالب 40% بس من وقتك هو المذاكره مذاكره، و60% من وقتك حل على الكلام، حل على الرولز. الامريكان از فيري ريبيتيتيف، يعني الدرس دايما بيجي بنفس الطريقتين ثلاثه، لدرجه ان حتى بنقول للطلبه هو لو جاب لك الدرس ده يا هيقول لك واحد، يا هيقول لك اتنين، يا هيقول لك تلاته. واحنا موافقين جدا من الموضوع ده. ليه؟ من كتر ما شفنا الرول بتطبق في اكزامز دايما بنفس الطريقه، عرفنا ان دي الطريقه اللي هو بيحبها، اللي الاكزام ميكرز او التاسك ميكرز بيحبوها يعني. تمام. فخلي دايما لازم تشوف عدد اسئله كبير جدا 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 عشان تحفظ اللسن ده لما بيجي ازاي في الاكزام. هتلاقي نفسك عارف انك انت تابلاي كويس عليه. تمام. دي حاجه. وعايز اقول لكم الغلطه دي من كتر ما هي كبيره انا شفت تيتشرز كتير بيغلطوا فيها، ناس ما شاء الله شاطره وعارفه اللانجوج كويس جدا، ومع ذلك لما تيجي تشوفوا حل كام امتحان. يعني في تيتشر صاحبي، كذا تيتشر اكشلي شفتهم في الغلطه دي. عايز اقول لك انجلش وماث بيقعوا في نفس الفكره، انه بيفكر في الجزء النظري مش في الجزء العملي. لا، خلي اغلب وقتك ابلكيشن، انك تطبق على اسئله كتير. لو 40% من وقتك مذاكرتك خليها 40% اللي هو الشرح، او انك انت تذاكر مذاكره نظري، تقرا من الكتب تفهم، و60% من وقتك بيكون حل امتحانات او حل اسئله من سنين فاتت. وطبعا مش هوصيك اخدت مع اي مدرس، دور على مدرس بيحل معاك من الاول من اسئله امتحان ليها علاقه بالدرس ده. مش لازم يحل امتحانات كامله، بس على الاقل اسئله امتحان ليها علاقه بالدرس ده. ربنا يوفقكم يا شباب. سلام عليكم.